بيت الحس الذوت فيه وشديت بلاستي بكري شوية على العادة. قلت نعمل مشي وجاية في اللاكيو يقبل ما يهزني النوم ونحل عينيا في السباح نلقى شي حاجة تبدلت. يا أخي نلقى 42 ميساج بريسك كلهم كيف كيف إن شاء الله عامك مبروك أنت والفاميل كل وإن شاء الله الجاي خير، ونلقى بيناتهم نوتيفيكاسيون فيها أحسن لي سوفينيغ اللي صاروا لي في 2020. صحيح استغرب أما قلت نعمل طلع بالك شي فما حاجة تفرح وانا نسيتها. بديت الفيديو بتصويره أنا والولاد، حليت بها العام جديد وبينات أصحابي واحد من ضحايا الكوفيد. في بلاد يقولوا لك فيها شد دارك باش نسيطروا على الفيروس، ومن بعد يحلوا المطار ويبيعونا التحليل ب 400 دينار، وانت يبقى تبع في الاخبار. وطلعوا لنا نواب عندهم شركات تصنع في البافيت، قال شنيا ينفعوا في ولاد البلاد. حتى الكونتينر اللي جايتنا من برا بلاش، قبل ما توصل ما خلوهاش باش الشعب يحتاج. وتحلت صفقات وتعمل قانون طبقوه عاري ولابس، وكان ماكش لابس نخطيك، وانت لابس ولا ماكش لابس تي حتى كان لابس نعريوك، ويولي الزوالي يشري في البافيت ب 15 مليون. اعطاني بعدها الفيديو سوفينيور مع رحمه، كيفاش البارح في الايام يلقاوها مطيشه في وسط الزحمه، وحقها الله يرحمها لتوا ما بين في بلاد ولات فيها الروح كذبان. سامحوني في الكلمه خاطر كان منعت من سبه في النهار تموت ببركاش في الظلمه، والحاكم يشد والقضاء يسيب خاطر حبوسات تفغم بالمرابيط، وكي تجي تبع الخيط تلقى الفقر هو سبب بدخول البلاد في حيط. ومش كان الحيط اللي طاح، جاتني سوفينيور اخرى طاح فيها سقف سبيدله، وبعدها اخرى طاح فيها سنسور، وطاح وطاح وبعدهم كل شيء ماشي في التيوح والعجله ماشيه والتالي. وبدا الخوار يبان في الكياسات والناس تقول في سوبر ماريو تبلع فيها الزيجوات، ومن غير ما تسال على المؤسسات ولا فلوس وين مشات، خاطر كياني ماشيه في جيوب ناس فيهم شبهه فساد ويبيعوا يشريوا في البلاد. وفي الليل تلقاهم كاستمين في البلاتوات كي متاع اصحابهم متاع القنوات، كلمه تهز وكلمه تجيب، وقعدوا كان في وضع البلاد الصعيب الله غالب. ومن بعد يلعبوا شويه بالعظم مع المنشط، وانت بتبيعها كيف تتفرج تربح كرهبه حمراء. وانا هكك غرق في خيالي تحلوا عيني وسمعت صوتي نادي فيق 2020 تعدى وفاق، تعلم منه واستغله باش تبدل به العام اللي جاي. والأمل فلسة ودوية تشفي بها جروحك وجروح بلادك، حط في قلبك وثني الركبة باش تقاوم الفقر والجوع. وكان فما نهار شكون نبر وقلك شبيك مكبش في طريق التغيير، قلو التغيير طريق الذهاب ما غير رجوع.